نفسك في حاجة حلوة ومش عارفة تعملي ايه بالليل، والدنيا شتا والجو برد، عايزة تعملي حاجة حلوة كده سهلة واقتصادية؟ تعالوا مع بعض نعمل ميني بانكيك سهل وبسيط جميل جدا، قطني وهش وطعمه ما اقولكيش عامل ازاي. هنعمل كده البانكيك بتاعنا. اول حاجة هنجيب بيضة بدرجة حرارة الغرفة، هنحط عليها من معلقة لمعلقتين من السكر، بس انا هنا خدت معلقة واحدة، عايزة خفيف شوية. وفانيليا، معلقة من الفانيليا، وذرة من الملح، على طرف المعلقة كده من الملح. هنقلب دول كلهم كده مع بعض لحد ما يدوب السكر تماما. تمام كده. هنا كنت حاطة 3 معالق كبار من الزيت، بس التصوير ما جابهمش. هقلبهم كده مع بعض، وبعد كده احط كوباية من الحليب. هنقلبهم برضو علشان يمتزجوا كلهم كده مع بعض، الزيت مع اللبن مع الملح والسكر والبيضة. هنحط كوباية ونص من دقيق متعدد الاستعمالات، طبعا انا نخلاه، وحاطه معاه ذرة كده على طرف المعلقة من البيكربونات الصوديوم، واحط معلقة كده من البيكنج باودر، معلقة صغيرة. هنعمل كل المكونات كده، هنخلطهم كده مع بعض بالمضرب بتاعي العادي خالص. انا ما عملتش هنا بالخلاط ولا عملت بمضرب الكهرباء. الطريقة سهلة وبسيطة، وده القوام اللي انا محتاجاه، لا هو خفيف ولا هو تقيل زي الكيك، اهو متوسط، ده اللي انا عايزاه. هنا التشكيل بقى على حسب ما انت عايزة. انا هنا عندي العلبة بتاعة الصوص كده، ممكن تعمليه بالمغرفة، او ممكن لو عندك كوباية معيارية ممكن تعمليه بيها. انا هنا هحطه علشان يطلع كده مظبوط، حطيته فيها كده اهو. وهنزل بيه على طاسة هيكون مسخناها مسبقا، بس هخلي النار متوسطة يدوب كده اهو، شايفين متوسطة، لا هي هادية خالص ولا هي عالية، علشان ياخد راحته كده في السوا. هنزل كده بالبانكيك بتاعي. السمك يا جماعة ما خلوهوش تخين جدا ولا رفيع، انا هنا عملت 3 احجام علشان اشوف انهي حجم احلى. فاكيد طبعا الحجم المتوسط، مش الكبير الاولاني ولا الصغير، المتوسط. اهم حاجة النار تكون متوسطة، والطاسة تكون اصلا سخنة. تمام كده. هعرف السوا بتاعه ازاي؟ لما اشوف الفقاعات اللي من فوق كده خلاص كانت استوى الوش بتاعها، يعني يعمل فقاعات كده من فوق كده حلوة، والفقاعات دي يكون خلاص يعني ابتدت تبقى فيها خرام كتير كده، وتبقى خلاص اهو زي ما احنا شايفين قدامنا. هوريها لكم كده اهو بالتقريب، اهو شايفين الخرام دي كده، خلاص كده هقلب انا. متخافوش، اهم حاجة الطاسة تكون غير لاصقة علشان يطلع معاكم بسهولة وما يلزقش في الطاسة بتاعتك. هقلب كده كله وهخرجه كده، خلاص استوى، يعني اقل من نص دقيقة كده على كل جنب. تمام كده. هكمل باقي الكمية برضو بنفس الطريقة. لو هنمشي كده على الخطوات صح زي ما احنا عملناها، هيطلع معاكي قمر جدا، يعني خفيف كده وسهل وبسيط، وان شاء الله اطفالك هيحبوه هيفرحوا بيه، حتى انت نفسك اصلا هتفرحي بيه. انا عن نفسي بحبه جدا علشان شكله كيوت كده وجميل وصغنن. شايفين؟ ده الحجم اللي انا محتاجاه. هنكمل كده باقي كمية البانكيك بتاعي وارجع لكم تاني. تمام كده. اول ما يعمل الفقاعات اللي احنا قلنا عليها وتحسيها ان خلاص استوت، فهنقلبها كده على الناحية التانية برضو نص دقيقة. النار تبقى متوسطة. لو وصلتوا معايا لهنا، لايك واشتراك وشير، ويا ريت تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد كده ان شاء الله. هنخرج كده باقي الكمية. تمام، شايفين كده الجمال والحلاوة، اللون.
ولا أروع. خلاص كده آخر كمية دي نعملها برضو مع بعض علشان يبقى كده ايه، عملناه كله كده مع بعض. يا ريت كده تدعولي كده بالشفاء ان شاء الله، ربنا يشفي عني بإذن الله كده علشان نقدر نعمل كل الوصفات كده مع بعض. تمام، هنا كنت خلاص هخلص باقي الكمية وهخرجها واحطها في طبق التقديم اهو. دي الكمية اللي عملها، طبعا اكيد اتاكلت نصها، يعني انا معايا اطفال يعني مستنيين ايه ده يا بنتي، لا احنا هناكل. هنا كنت مجهزة صوص الشوكولاتة، مكعبات كده من الشوكولاتة سيحتها على معلقتين كده من الزيت، وحطيتها في كيس حلواني وبزين بيها كده زجزاج رايح جاي زي ما انتي حابة. ممكن عسل نحل، ممكن شوكولاتة بيضة، ممكن اي نوع، اي حاجة معاكي، ممكن سيرب، شربات بتاع بتاع بلح الشام تقيل شوية، عسل النحل، اي حاجة موجودة عندك ممكن تزيني بيها، اي حاجة اي حاجة ممكن تخليه على كده كمان حلو جدا. تمام كده. ده كان البانكيك بتاعنا بتاع النهاردة، شكله جميل جدا كده ولذيذ وسهل جدا على فكرة، مش هياخد معاكي وقت كتير. اهو هفتح لكم كده من جوه اوريكم الهشاشة بتاعته والطراوة، جميل جدا. شايفين الجمال؟ طعمه لذيذ يعني مش بالمبلغ اللي احنا مفتكرينه كده. اي حاجة ان شاء الله هنعملها سهلة وبسيطة كده في البيت. ما تنسونيش لايك واشتراك وشير، ويا ريت تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.